مساء الخير، أنا المرشدة السياحية والنهاردة قصة حياة فنان في دقيقة. فنانتنا النهاردة من نوع مختلف. فنانتنا النهاردة الفنانة الجميلة والكبيرة سمراء الشاشة، الفنانة مديحة يسري الله يرحمها. تاريخ ميلادها 3 ديسمبر 1918. تاريخ وفاتها 30 مايو 2018. توفت عن عمر يناهز 99 سنة. الله يرحمها ويرحم الجميع. اسمها بالكامل غنيمة حبيب خليل علي. ممثلة مصرية، ولدت في محافظة القاهرة. لقبت بسمراء النيل وسمراء الشاشة. تلقت تعليمها في مدرسة الفنون. اكتشفها المخرج المصري الرائد محمد كريم، وقدمها للمرة الأولى في دور صغير عام 1942 في فيلم ممنوع الحب أمام الموسيقار محمد عبد الوهاب. وشاركت معاه كمان في دور صغير في فيلم رصاصة في القلب. ممن أهلها لدور البطولة للمرة الأولى عام 1942 في فيلم أحلام الشباب. كانت بدايتها الحقيقية حين اكتشفها يوسف وهبي وهي تؤدي مشهد في أحد البلاتوهات، فاستدعاها هو وشريكه توجو مزراحي. وعرض عليها إن هي تشتغل معاه 3 أفلام بشكل حصري: ابن الحداد، والفنان العظيم، وأولادي. في نفس العام قامت الفنانة ببطولة فيلم شهر العسل مع الفنان فريد الأطرش. خلال مشوارها الفني الطويل امتد حتى عام 2012، قدمت عدد كبير من الأدوار المتنوعة بين الكوميدي والتراجيدي، وتنوعت أدوارها بين أدوار البطولة والابنة والحبيبة ثم الأم في مراحل متقدمة. تزوجت مديحة يسري 4 مرات، 3 من الوسط الفني وواحدة من خارج الوسط الفني. الزواج الأول كان من المطرب والملحن محمد أمين، اللي أسس ليها شركة للإنتاج السينمائي.
وبعد انفصالها تزوجت من الفنان والمنتج أحمد سالم اللي كان معروف بمغامراته عام 1946، وكان بيحبها جدا، وبعد كده انفصلوا. ثم تزوجت من الفنان محمد فوزي اللي شاركته في تأسيس شركة الاسطوانات اللي تم تأميمها بعد الثورة. وبعد زواجهم اشتركت معاه في العديد من البطولات، زي مثلا بنات حواء، فاطمة وراشيل وماريكا وغيرهم كتير. وأما الزيجة الرابعة والأخيرة فكانت من الشيخ إبراهيم سلام الراضي، شيخ الطريقة الحامدية الشاذلية الصوفية. تم تعيينها كعضوة في مجلس الشورى في عام 1998 من قبل الرئيس محمد حسني مبارك، واشتغلت في لجنة الآثار ولجنة الإعلام. قدمت 102 عمل فني، ومنهم قصة وعشر مؤلفين، ممنوع الحب، العامل، يسقط الحب، أحلام الشباب، استوديو مصر 1935، غرام بدوية، ابن الشرق، أحلام الحب، الجنس اللطيف، الفنان العظيم، شهر العسل، قبلة في لبنان، ابن الحداد، تحيا الستات، النائب العام، اليتيمة، رجل المستقبل، أرض النيل، معروف الإسكافي، القاهرة بغداد، أسير الظلام، أزهار وأشواك، ابن عنتر، هيد النسا، ياسمين، المصري أفندي، فاطمة وماريكا وراشيل، المستقبل المجهول، رجل لا ينام، أولاد الشوارع، أولادي، من غير وداع، نهاية قصة، الأفوكاتو مديحة، أمير الانتقام، من الرجالة، جوز الأربعة، دموع الفرح، معجزة السما، أحلام الربيع، إني راحلة، بنات الليل، بنات حواء، حياة أو موت، أقوى من الحب، مؤامرة، وفاء، آمنت بالله، لحن الخلود، من أين لك هذا، عواطف، أرض الأحلام، قتلت زوجتي، كريف امرأة، قلبي يحترق، خالد بن الوليد، الخطايا، سلاسل من الحرير،
وفاء للأبد. الله يرحمها لأنها تركت لنا سيرة طيبة نتكلم بيها عنها. ولأن قصة حياة الفنان لا يمكن تكون في دقيقة، وعشان كده استنونا في قصص حياة الفنانين اللي جاية. يا ترى هنتكلم عن مين؟ سلام عليكم.